حي المجاجي شوية منطقة شوية خارجه شوية، المسؤولين ما يتبعوهاش بزاف، لا رئيس بلديه ولا لجنة خاصة تجي تشوف المنطقة هذه مخصوص. هذه المنطقة هذه راه مهمشه، راه من 92 ال projet هذا ماشي من اليوم، عاودوا 40 خطره ويقولوا كان نعاودوا. donc خدموا لنا 2 كيلومتر طريق، قال لك خدمنا الحي. الحي هذا ماهوش مخدوم، مخصوص les égouts واحد، مخصوص الغاز. احنا رانا في المنطقة هنا قريب في البلاد ما عندناش الغاز، اذا تخلص له قرعه غاز ما كاينش باه يجيبها، ويجيبها الكاميون لهنا يحسب فيها 25000 القرعة. كاين اللي يقدر يشري القرعة تاع الغاز هذه، كاين اللي ما يقدرش يشريها. احنا رانا مخصوصين احنا بالصوالح بزاف، surtout من l'école تاع الدراري الابتدائية هذه. حنا ولادنا نخافوا عليهم، حنا ابتدائية هنايا ما عندناش، كاين خاف ولادنا نخافوا عليهم كشي على حس السرقة هذه، السرقة تاع الدراري هذه. حنايا l'école هنا ما كاش، حنايا ولادنا يروحوا من ناتك 2 كيلومتر الاخر على جال l'école، l'école ابتدائية. malgré حنا نطلبوا من السلطات المعنية l'école برك، هذا ما كان يديروه لنا هنا في الحي هنايا باش ما نخافوش على ولادنا، كي نطيقوهم ما نخافوش يروحوا l'école وما نشوفوهم قدام عيوننا هنا نشوفوهم، هذا ما كان. حنا الحي هذا راه معروف، ما كاين حتى حاجة صحيحه ولا valable، كما قال لا électricité لا طريق لا ما، هذو جاو بالسيف وحده. وحنا انا قادر عندي طوموبيل ولا عندي كذا، قادر ندير السبيطار، قادر الطبيب. كاين اللي ما عندوش كاع يتحرك، لا l'école لا dispensaire لا جامع لا، راك تشوف بعينك المنطقة ما كاين حتى حاجة اللي تفرح. renouvelé ناها plusieurs fois، رانا ندافعوا على الحي هذا، mais السلطة المعنية ماهيش تستقبلنا، surtout البلدية. البلدية هي المعنية اخي، البلدية هي اللي بعتنا التراب هذا، البلدية هي اللي جابتنا لهنا، ودوكا تقول لنا ماشي حنايا، وين نروحوا حنايا؟ البلدية هي اللي دات التراب تاعها ولا ماشي تاعها، ما كانش مشكل. راه عندنا grand problème مع البلدية هذه، ولا تقول انا نخدم البير هذا وراه يخدم، يعطينا الوثائق ونكتب. انا كي نقول لك سيدي خويا اخواني المسؤولين المعنيين، كي نقول لكم باللي جوزنا مرحلة يعني ما يعلم بها الا ربي سبحانه. الطريق كانت ما كانش، électricité ما كانش، الماء ما كانش، souffr ينا souffrance يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. واليوم تحسنت الامور شوية بالنسبة وين كنا، كاين électricité، تسقموا لنا الطريق، mais مازلنا مخصوصين بزاف بزاف. كاين امور هنايا مخصوصين بزاف كيما الغاز، والله غير مازلنا في واحد la souffrance يعني كبيرة بزاف. باش تطلع لهنا ال transport ما كاش، ما existe يش كاع يتيك، الا ما عندك سيارة ما تقدرش تعيش هنايا. مخصوصين حوايج بزاف، الحاجة الاساسية انا مخصوصين تاع تسويه العقود تاع الاراضي، نص الكبير ما عندهمش. تروح دير demande تاع compteur تاع électricité ولا حاجة، يقول لك جيب لي عقد تاع الملكية، ما كاش. normalement يجوا يسووا لنا الوضعية ونخلصوا بشوية. كي يسووا لنا الوضعية ننجموا كيما نقولوا نضربوا على الطريق، ننجموا نجيبوا حقنا. ما كاش، ما كاين والو. الطريق عندنا الطريق هذه اللي شوية جهة اللي من هي ما كاش كاع يتيك، l'éclairage ما كاش. باش تروح للمسجد ولا بعيد المسجد في الليل زمان الشتاء ولا ما كاش، كيما نقولوا الحفار منا يخدموا لنا على الاقل مصلى هنايا ولا كاش بلاصة كيما نقولوا. الوزير كاين الرئيس الحكومة بوتفليقه يا ربي يشافيه ما كتبتلوش، الوزير الاول سلال هاي الرسالة تاعو كتبت له وجاوبني، ها هو راه جاوبني كاع. هذه اللونتيسمون اللي كرياتها للدولة ما جاوش هذو رانا فوضويين ولا كاتبين شارين particulier ولا، هذه الدولة اللي بعثها لنا، البلدية اللي بعثها لنا، تعرفوا واش يخص فيها، تعرفوا خير مني، تخص فيها العقود تاعها، تخص فيها الغاز، تخص فيها électricité، يخص فيها الماء، يخص فيها les égouts، يخص فيها l'école، يخص فيها المسجد، يخص فيها كل شيء. هادو النص ناقصين، ما كانش l'école، ما عندناش، يروحوا 4 كيلومتر ولا الدراري يقراو، وحنا غير الاخرين في الغرقه وفي الشتاء وفي الصيف. هنايا عندنا مشكل المصلى، ما عندناش وين نصلوا، كاين التراب يحقونا. حنايا ولادنا هنايا يحبوا يلعبوا البالو، يحبوا الصاله تاع sport، يحبوا اي حاجة، كيما يحب واحد يحب يدير جيدو، واحد يحب يدير يلعب بالو، يحب. حنا مرفق هنايا تاع رياضة ما كاش، والله غير مرفق تاع رياضة ما كاش. نطلبوا من السلطات هذو يجوا يشوفونا، يضربوا علينا طلع مرة مرة ويشوفونا. حنا وقفنا وجرينا جرينا ما كان والو. ال maire يقول لك غدوه غير غدوه، السمانه الجاية 2015 قال لك يكون عندكم الغاز، رانا في 2016 قريب يخلص، ما بان لنا لا غاز. les égouts حاشاك وحاشا قدرك، والله غير رانا دايرين la fosse نفرغوها، والله العظيم غير 200,000 citerne بها معناتها كل عام كل شهرين تجيب كاميو باش تفرغها. اللي يقول كبير يقول لك كاين، بصح كاين كبير la ligne كبيرة اللي دير تخرج لبرا كاينه، بصح هنا زنق ما كاينش اللي عنده les égouts. الدشره هذه كاع واش كاين 4 kilomètres carrés والله ما عندهم les égouts. وهنا الاغلبية الناس بسطاء، ماهوش ناس يعني كل واحد وظروفه، ما زلنا مخصوصين يعني فوق اللازم. الدراري هنا والله وتشوفوا يعني الحالة اللي راهم فيها، يعني ما شفتوا زمان الشتاء ما كاش اللي ينجم يعيش هنا. L'école عنده بلاصتو، ما بغاوش يحامونا، قال لنا شعب قليل. الشعب اللي خدمتوا الطريق quand même صحة، خدموا الطريق والشاف دايرة وقف معانا وخدموا الطريق والاخر. شوفوا هنايا من بعد نوري لكم هنايا شحال les champignons اللي طلعت الديار، شحال راهم طالعين. اللي يعني دوكا الناس هذو اللي راهم طالعين يحبوا وين يقروا ولادهم. هذه من 89 للان الناس ما ديماراش، دوك ديمارا ويفو يحب لنا l'école ابتدائي. نطلب من السلطة المدرسة والنقل المدرسي ومستوصف صغير. نريد مدرسة والنقل المدرسي والملاعب، ونريد المستشفى والمستوصف. احنا يخصنا النقل المدرسي ومدرسة بعيدة، وديرنا جامع وديرنا طريق ماشي وسطاد. احنا خصنا ملاعب.